السلام عليكم، وياكم interpreter مصطفى. واليوم راح ناخذ chapter 5 من الاستيعاب Generation Z Digital Natives. Before you read أول صفحة ايش قال لنا؟ How old were you the first time you used each of these items؟ قد كان عمرك لما انت استخدمت واحد من ذني الشغلات؟ كمبيوتر حاسوب يعني، فيديو جيم سيستم نظام الألعاب، موبايل فون، تليفون، سي دي بلاير مشغل الأقراص، MP3 بلاير مشغل الأغاني، وديجيتال كاميرا الكاميرا الرقمية. مجرد تكتب عمرك صف ذني الشغلات اللي لما انت استخدمتها. pair work راح اتجاوزه. نجي على ال previewing charts. the title of the reading ايش عدنا؟ Generation Z Digital Natives. names of people and places in the reading تقدرون تطلعوهن شغلات بسيطة. اسماء الاشخاص والاماكن عندنا مثل هون طينا هونغ كونغ. كلمات المفتاحية شنو الكلمات المتكررة اكثر شي هم تنزلوها. I think this reading probably about. انت عن شنو تعتقد هاي القطعة عن شنو راح تحكي؟ كل واحد يكتب رأيه. زين. reading passage Generation Z Digital Natives. in Istanbul باسطنبول يزم يلماز is getting ready for class. يزم يلماز جاي يتحضر للصف مالته للصف مالتها العفو. her mother brings her some breakfast. امها جابت لها ريوق which يزم eats while looking at her email on her phone. اللي هي هذا الأكل أكلته وهي جالسة على تليفونها وتشيك الإيميل مالتها. she has forgotten to read a chapter for her biology class. هي نسيت إنه تقرأ فصل للامتحان مالتها مال شو اسمه مال أحياء. no problem أكو أي مشكلة. she opens up her laptop and downloads a chapter from her online textbook to read on the train. تفتح اللابتوب مالتها وتحمل الشابتر اللي هي ما قريتها وتقرأ وين؟ بالقطار. هنا بأول باراجراف زي يقول لنا إنه ديجيتال زي أو جنريشن زي العفو متطورين عندهم تكنولوجيا جوا ايدهم، بحيث قبل عرفت إن هي ما قارئة الفصل طلعت اللابتوب مالتها وحملت الفصل وراح تقرأ قبل. هاي الفكرة من هاي السطور اللي بالبداية أول 5 سطور. on Sunday afternoon next to his apartment complex بجانب المجمع السكني مالته in بسيول منهو park is waiting for the bus. منهو جاي ينتظر للباص مالته. at lightning speed بسرعة الضوء he types a text message to let his friend know he's on his way. يكتب رسالة بسرعة الضوء صاحبه يقول إن هو بالطريق راح يجي بالطريق يعني. منهو is never without his phone. منهو أبد ما يطلع بدون تليفونه. in fact بالحقيقة he's already bought a ticket on his phone for a movie he and his friends will see this afternoon. هو أساسا اشترى تذكرة من موبايله الفت فيلم راح يشوفه هو وأصدقائه في هذه الظهيرة. منهو laughs as he checks some funny photos his friend Jai Sang has just posted. منهو شنو دا يضحك على صورة أو دا يضحك هو دا يشيك صورة صديقة جاي سانغ نشرها أونلاين. his bus soon arrives. وبعدين وراها الباص ما توصل. منهو gets on. منهو ركب الباص sits down قاعد opens a game app وشغل فد لعبة تطبيق مال ألعاب on his phone على تليفونه and puts his earphones in his ears ويخلي السماعات مالته بإذاناته. most of the other people on the bus who are منهو's age are doing exactly the same thing. والبقية اللي تقريبا بعمر منهو دي يسوون نفس الشي بالضبط. يقول لنا هنا على العادات مالتهم وش يسوون وكذا. يزم ان مين هو؟ يزم اللي اخذناه بالبداية البنية، ومين هو هسه هذا الولد اللي اخذناه. يزم ان مين هو are members of generation Z. هم اثنين من جيل Z. they are sometimes called digital natives. هذا السؤال مهم. generation Z are sometimes called شنو نقاط او اختيارات يجي digital natives. او يقول لك من هم digital natives راح تقول له they are generation Z or members of generation Z. ليش؟ because they have grown up with the internet. لأنهم كبروا ويا الانترنت. هذا هم سؤال ممكن يجي شنو سبب إنهم صايرين generation Z. موبايل فونز التليفونات يعني كبروا ويا الانترنت ويا التليفونات and social media وسائل التواصل الاجتماعي.
since they were children منذ أن كانوا صغار. In fact بالحقيقة many have never seen a VCR or a telephone with a dial. العديد منهم ما شافوا VCR أو التليفون هذا اللي يصير بالبكرة، العفو اسمه اللي يصير بالكيبورد، بالكيبورد وينكتب عليه. هسه احنا مباراتنا كلها شاشات وذني السوالف، قبل لا كانت تختلف. Members of Gen Z، هاي اختصار Gen Z Generation Z، are people born between the mid-90s، انهم ناس انولدت في منتصف التسعينات. وهاي اتأكدوا من عندها هل هي تليفون بكيبورد لو هذا التليفون يصير بكرة مالته دائرية، ما متأكد انا بالضبط. المهم for the mid-90s and the early 20s، منتصف التسعينات وبداية الألفينات. They are also sometimes called Generation C، وهم في بعض الأحيان هم يسموهم Generation C. Where the C stands for، C هذا السؤال كلش مهم أتوقع جاي بالامتحان. شنو C المن شنو معناها؟ معناها content المحتوى، community المجتمع، creative الإبداع. فيقول لك what does C stands for in Generation C؟ تقول له it stands for content, community or creative على سبيل المثال. Their parents spent most of their teenage years listening to cassette players, watching VHS tapes, playing early video games and calling friends on their family telephones. يقول ان هم آباء هذول الأشخاص او معظم آباء الطلاب المراهقين او الناس المراهقين كانوا يستمعون الى الكاسيت، مشغل الكاسيت، يشوفون الشرايط مال VHS، وهمين يلعبون العاب مال فيديو اللي بالبداية كلش اللي توها منطلقة كانت بزمانهم، ويخابرون اصدقائهم وعائلاتهم بالتليفونات مالتهم على التليفونات الارضية. الصور هاي Generation Z لحظة however ولكن is connected to its music, video games and friends online all day. Generation Z يقولون انهم متصلين وين بالموسيقى، بألعاب الفيديو، بأصدقائهم الأونلاين طول اليوم، يعني every day كل يوم، طول اليوم وكل يوم all day every day. Recent surveys show that young people in Asia spend an average of 9.5 hours per day online. استفتاء بسيط او استفتاء العفو تم قبل فترة اظهر انه المراهقين بآسيا يقضون 9.5 ساعة باليوم تقريبا اونلاين and marketing companies know that والشركات التسويقية تعرف هذا الشيء. معاني ذني كلش مهمات. apartment complex أنا مرشحة a group of several apartment buildings together. apartment complex معناها مجمع سكني، أنا مطينا معناها إنه هو جروب أو مجموعة من الشقق أو من المباني والشقق سوية. at lightning speed بسرعة الضوء معناها very fast معناها كلش بسرعة. posted تعرفون البوستات مال الانستغرام أو الفيسبوك معناها نشر أو كذا. uploaded رفع على الانترنت. put into a website أو رفع على فز موقع معين. app اختصار لapplication تطبيق. social media applications and websites that connect people and let them share content with each other. تطبيقات ومواقع تخلي الناس يتصلون سوية ويشاركون المحتوى مع بعضهم البعض. content المحتوى. information معلومات like texts مثل الرسائل النصية. images صور music موسيقى and videos الفيديوهات. خلوا بالكم information معلومات مو informations معلومات، هاي uncountable ما يصير تجمعوها، مو تغلطون هالغلطة بالامتحان. زين teenagers the year a person is 13 to 19 years old. يقول لنا سن المراهقة هو السن اللي يكون به الشخص من 13 إلى 19 سنة. خلينا نكمل. Every time they open their page on a social networking site، كل مرة يفتحون
الصفحة مالتهم على مواقع التواصل الاجتماعي. Generation Z members don't see only friends updates and photos. هم ما يشوفون فقط آخر الأخبار عن أصدقائهم والصور، لا. They also see ads for products they might want to buy. وهم أيضا يشوفون إعلانات لمنتجات هم ممكن يريدون يشتروها. هسه أنت لما تطبع على الفيسبوك مثلا تشوف مثلا اكو ناس تبيع كفرات، اكو ناس تبيع احذية، ملابس، من دني السوالف، ما تشوف فقط المنشورات مال اصدقائك وكلام. هذا نفس الشيء. Marketing companies work with social media sites to find out where their customer live, what movies, books and music they like. يقول لنا الشركات التسويقية تشتغل ويا المواقع السوشيال ميديا على مود يعرفون وين هذا الزبون عايش، شنو الافلام اللي يحبها، الكتب، الاغاني اللي يسمعها and who their friends are، منو اصدقاء هذا الزبون. ليش يسوون هذا؟ هذا ممكن يجي سؤال، هذا كلش مهم هاي الفقرة. The companies use this information to show their customer the advertisements they want them to see. يستخدمون ذني المعلومات على مود الشركات ذني شو تسوي؟ تستخدم هاي المعلومات على مود يشوفهم شنو المنتجات اللي هم ممكن ياخذوها او الاعلانات اللي هم يريدون يشوفوها. يعني انا مثلا اريد اشتري لي كفر للموبايل، وفجأة رحت الشارع الرباعي، ثاني يوم راح القى منشور على الفيسبوك للكفرات هيجي صدفة. ليش؟ لانه دا يشتغلون ويا مواقع التواصل الاجتماعي. زين. What does this generation think about marketing companies knowing so much about them? شنو الجيل هذا يحس او يظن، او شنو رأيه بسالفة انه الشركات يعرفون هالمعلومات الهواية عنهم؟ Are they worried about losing their privacy؟ هل هم قلقانين انهم دا يخسرون خصوصيتهم؟ لو شنو؟ Not many seem to be very worried about companies knowing how to sell things to them. مو هواية ناس مبينة قلقانة او خايفة من انه الشركات تعرف شلون جاي تبيع لهم او شنو جاي تبيع لهم. ليش؟ هسه انت خلينا نواجهها، لما نشوف اعلان، لما تروح على فد مكان معين تشتري شغله وثاني يوم تلقى الاعلان هذا على صفحتك، تخاف او شيء؟ لا بالعكس، ما تهتم انت. هم ذولا نفس الشيء. Many Gen Z members are most concerned about keeping their private information from their parents. العديد من الاشخاص من Generation Z هم شنو قلقانين؟ انه هم يظلون خايفين المعلومات ذني او يخلوها خاصة بمن او عن منو؟ عن اهلهم. انت ما تهتم الشركات الجاي تبيعك، بس تعرف او تهتم ابوك وامك شو يعرفون عنك. For example، على سبيل المثال، Valerie Chen in Coaching is upset because her parents want to watch everything she does online. هي زعلانة ليش هاي البنية؟ لأنه أبائها أو أمها وأبوها يريدون يشوفون هي جاي تسوي كل شي أونلاين، يعني كل حركة تسويها يريدون هم يشوفوها. But her parents' eyes are not enough to make her stop using social media. لكن عيون أهلها مو كافية إنه توقفها من استخدام السوشيال ميديا. Valerie knows how to limit what her parents can see about her on the social media networking sites she used. Valerie تعرف هي شلون تقلل من اللي يشوفوه أهلها أو أبائها يعني على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هي تستخدمها. يعني منشورات مثلا تسوي لها خصوصية كذا، تعرف شلون تستعمل بالموقف، أو تقلل من وصول آبائها إلى حسابها على السوشيال ميديا وكذا. However, keeping information private from parents may not be the only challenge. إنك تبقي المعلومات خاصة من الأهالي هو مو الشغلة الوحيدة اللي ممكن تكون صعبة. Many people are now finding out that posting funny pictures on the web can be a problem when they finish school and start looking for a job. هاي شغلة دير بالكم كلش منها. الكثير من الناس هسه جاي يسوون ينشرون صور مضحكة على الانترنت. هذا الشيء ممكن يسبب مشكلة لما يخلصون دراسة ويبدون يدورون على شغل. ليش؟ خلينا نشوف هسه. In fact,
Some studies show that more than 70% of companies reject people who are looking for jobs because of what they can see about them online. 70% من الشركات ترفض المتقدمين للشغل يمهم. ليش؟ لأنه بسبب الشغلات اللي يشوفوها عليهم أونلاين. يعني أنت ناشر صورة مضحكة عن فلان شخص تشوهت سمعته على النت، مستحيل يقبلوك بشركتهم. Because they grew up using social media، لأنهم كبروا هم أو نضجوا هم شنو يستخدمون السوشيال ميديا. Maybe Generation Z will be better at protecting their personal information online than the generation before them. وده يقول لك ربما يكون Generation Z راح يكون أحسن بحماية معلوماتهم الشخصية أونلاين أفضل من الجيل اللي قبلهم. Only time will tell، بس الوقت هو اللي يبين. Updates information that people on social media networking sites to say what they're doing, where they are, etc. بين قوسين آخر الأخبار، شنو المعلومات والشغلات اللي يقولوها على مواقع التواصل الاجتماعي. نجي على التمارين. The reading is primarily about القطعة عن شنو تحكي Generation Z and its use of technology. Generation Z واستخدامها للتكنولوجيا. The difference between members of Generation Z and their parents، الاختلاف بين Generation Z وأهاليهم. Using technology to find a job، لو استخدام التكنولوجيا لإيجاد عمل. طبعا أنا راح أترجم فقط، وراح تلقون الحلول ذني كلهن بملزمة راح أنزلها على القناة إن شاء الله، والقناة راح تلقون رابطها أسفل الفيديو. Which statement is true about the people in the article؟ يا مقال من ذني الثلاثة هو صحيح بهاي القطعة. Most Gen Z members have never used a desktop computer. معظم Generation Z لم يستخدم الحاسوب. desktop computer اللي هو يكون الشاشة وكيس والغرض مالته كاملة. The parents of Gen Z don't use social networking sites. لو آباء Generation Z ما يستخدمون وسائل التواصل الاجتماعي. لو some members of Gen Z were born in the 21st century. لو بعض من الأشخاص من Generation Z انولدوا بالقرن 21. Gen Z members in Asia are online نقط hours a day. كم ساعة يظلون online؟ زين. Which statement is true about the people in the article؟ يا مقال من ذني الثلاثة صحيح عن الناس. أول شي يزم يلماز is a student، هل هي طالبة؟ يزم يلماز طالبة. من هو Park is probably not a student، وعلى الأغلب ليس طالب. Valerie Chen lives in Seoul. لو Valerie Chen تعيش بسيول. Number 5. According to the article the C in Generation C stands for، هذا السؤال قلت لكم مهم وجبت التمارين هسه. C in من توصف كلمة Generation C؟ Community، Commitment، Creative. لو Content، Community، Creative. لو Creative، Clever Contents. إجابتها راح تلقوها بالملزمة. Vocabulary. People and نقط figure out to sell things. People in marketing، الناس بالماركتينج تكتشف شلون تبيع الشغلات. Social networking sites let me stay connected to my friends all the time. مواقع التواصل الاجتماعي تخليني متصل إلى أصدقائي طول الوقت. I don't want companies knowing everything about me. I like having my privacy. أنا ما أحب إنه الشركات تعرف كل شيء عني. أنا أحب خصوصيتي. Some people completely نقط technology reject technology. أكو بعض الأشخاص يرفضون التكنولوجيا نهائيا. They don't use email and they don't like computers as well. هم ما يستخدمون الإيميل وما يحبون الحاسوب نهائيا. الكهرباء تجي تطفى. زين. Learning how to use a new cell phone isn't hard for me. تعلم شلون تستخدم موبايل جديد مو صعب بالنسبة لي. But it's a big challenge، لكن هو تحدي كبير for my dad من أجل أبي. Consider the issues. Work with a partner راح أتجاوزه. Do you agree or disagree with the following statements? Check your answers. هل أنت توافق على ذني المقالات شو اسمه؟ لا. إذا توافق حط صح، إذا ما توافق حط صح هنا.
It's great for children to begin using technology at a very young age. أنا راح أقول disagree. ما أشوف صح إنه الأطفال يستخدمون شنو التكنولوجيا من عمر مبكر، لأنه يسبب توحد. أوكي، اللي وراها spending 9.5 hours a day is fine. online is fine. إنك تقضي 9 ساعات ونص بيومك على الإنترنت هاي شغلة يعني عادية. طبعا أنا راح أقول disagree. كل واحد يكتب عن رأيه الخاص. I couldn't live without a mobile phone. أنا ما أقدر أعيش بدون تليفون، يعني مو لهالدرجة. Social networking sites are a great way to stay connected with people. طبعا إنه وسائل التواصل الاجتماعي هي طريقة كل زينة إنك تظل متواصل ويا الأشخاص. I agree for sure. I'm not worried about privacy online. أنا ما قلق عن الخصوصية online. صراحة I agree لأنه أنا ما أنشر شي ما أنشر شي كلش خاص وأخليه متاح للجميع. ف agree, I'm not worried about that. I don't post funny photos online because I don't want to future employees to see them. هذا السؤال يقول لك إنه أنت ما تنشر صور أونلاين مضحكة. أنا لا تخلي الموظفين البقية أو الشركات اللي راح توظفك بعدين يشوفوها. I'd say agree. أنا ما أنشر صور مضحكة، بس يعني على مود ما يشوفوها البقية. أنا أساسا ما أنشر صور مضحكة، فكل واحد يجاوب عن نفسه. Reading electronic books is better than reading printed books. قراءة الكتب أونلاين أو مثل ملفات PDF أو كذا أفضل من قراءة الكتب الحقيقية المطبوعة. I'd say disagree. الكتاب الحقيقي ما أكون من عنده الصراحة، لأنه بالأونلاين أو الملفات PDF شوية سالفتها عاجلة إنه ما راح تقرأها. I don't want my parents to see what I'm doing online. أنا ما أريد أهلي يعرفون أسوي أني أونلاين. هاي check for agree for sure. كل واحد يجاوب عن نفسه. تمرين is for fun، بس يعني ممكن يجيب لك discuss على واحد من الدنيا انتبهوا عليها. أنا ترجمت وانتهى. Discuss your answer with another pair. يعني discussion أنا أوفى بين pairs لأنه أنا ما عندي شركة هسه، بس خلي أترجم على السريع. Example: I'm not worried about my privacy online. هذا الشخص يجي يقول أنا ما قلق عن الخصوصية مالتي أونلاين. الشخص بيجي يقول neither am I، وأنا همين ما قلق عليها. زين، شخص يجي يقول really حقا I don't want strangers to know much about me. أنا ما أريد الغربة يعرفون هواية عليا. مجرد small discussion يعني not big of a deal. Okay, which statements describe your reaction to the reading؟ يا واحد من ذني المقالات يوصف ردة فعلك عن القطعة. I had never heard of Generation Z or Generation C before reading this. أنا ما سمعت أصلا قبل Generation Z أو Generation C قبل قراءة هاي. إذا أنت هيك سوي check. The use of digital media in this article describes my friends and me. الاستخدام مال التكنولوجيا بهذا المقال يوصف أصدقائي وأني. يعني بالمقال احنا ايش درسنا؟ انه هاي قبل ما كانت قارئة شابتر وحملتها على اللابتوب مالتها، والثاني دز رسالة على السريع وحجز موفي اونلاين. يعني اذا هذا الشي يوصفكم انت واصدقائك سوي تشيك. I was surprised to hear that some young people spend 9.5 hours a day online. أنا كنت متفاجئ انه الاشخاص اليافعين او الشباب يعني بين قوسين يقضون 9 ساعات ونص اونلاين. طبعا هي مو مفاجأة، انا ما دا شي كنا ندوافق عليها، انا دا شي كان عندي اشطبهن. I was surprised to hear that 70% of companies reject job applicants because of the information about them online. أنا كنت متفاجئ إنه 70% من الشركات ترفض المتقدمين للعمل عندهم بسبب المعلومات اللي لاقوها عليهم أونلاين. طبعا هذا الشيء أنا كلش فاجئني الصراحة. زين، building vocabulary. learning collocation about technology. collocations احنا أخذناها بالمحاضرات السابقة. There are a lot of collocations in English. On the topic of technology، على موضوع التكنولوجيا، يقول لنا اكو هاي collocations بالانجليزية على موضوع التكنولوجيا. Here are just a few of the new collocations that have entered the English language since the internet became popular. وذني بعض أو
عدد قليل كلش من الكولوكيشنز اللي دخلت اللغة الانجليزية منذ اختراع التكنولوجيا. او العفو، منذ ان الانترنت اصبح مشهور. check out a website، يتفحص موقع. click on a link، يضغط على رابط. do a search for something online، يبحث عن شغلة اونلاين. download music، يحمل الموسيقى. upload photos، يرفع ملفات. read a blog، يقرأ مدونة. send email، يرسل ايميل. add someone to my friend list، إذا إضافة شخص إلى قائمة الأصدقاء مالتك. okay. complete. when I arrive at work my inbox is already full. أنا لما أوصل للشغل الإيميل مالتي مفول. inbox الإيميل أو الرسائل مالتي. I spend the next 2 hours sending نقط to people before I start my other work. وأنا أقضي الساعتين اللي ورا ما أرجع من الشغل شنو to people before I start my other work، قبل لا أبلش الشغل الثاني. حلولهم راح تلقوهم بالملزمة، بس هي messages يعني مبينة. Jim is really nice guy. جيم هو شخص كلش لطيف. I didn't know him before the party، يعني ما كنت أعرفه قبل الحفلة. but he already نقط me to his friend list، لكن هو شنو ضافني أو سوى، ضافني إلى القائمة من الأصدقاء مالته. زين. I never نقط photos of myself online. I never upload، أنا ما أرفع صور نفسي online. طبعا ذني حلول كلهم راح تلقاهم بالملزمة، لا تخافون. number 4 you should نقط this website. it has a lot of exercises to help you practice grammar. هذا الموقع it has a lot of exercises to help you practice grammar. عدة هواي تمارين على مود يساعدك تتدرب على القواعد. every night I read نقط that my friend writes. she is so funny and always has something interesting to say. كل ليلة أنا أقرأ بلوج واضحة that my friend writes، اللي صديقي يكتبها أو صديقتي تكتبها. she is so funny and always has something interesting to say. هي كلش مضحكة ودائما عندها فشي مثير تقوله. I don't know what's happened. I clicked on a link and my computer screen turned blue. I think I have a virus. أنا ما أعرف شنو اللي صار بالضبط. أنا دست على رابط هنا بالفراغ and my computer screen، وشاشة الكمبيوتر مالتي صارت زرقاء. I have a virus، صار عنده فيروس بالحاسبة مالته. if you need to find some information for next week's homework، إذا أنت تحتاج تلاقي بعض المعلومات على مود الواجب مال الأسبوع الجاي. try doing a نقط online. try doing a search. I think تأكدوا من عندها بالملزمة اللي راح أرفعها. زين. Jeffrey got in trouble because Jeffrey وقع بمشاكل في نقاط a lot of music and his parents had to pay for it all. وأهله كانوا لازم يدفعون فلوسها كاملة. Which of the following nouns can use with these verbs؟ الverbs هنا والnouns. write يكتب. post ينشر. reply to يرد على. forward يسوي إعادة توجيه. a message رسالة. an email a blog مدونة. a link رابط. الحلول كلها بالملزمة. reading skill. finding supporting details، إيجاد المعلومات المساعدة. يعني شنو؟ writers usually provide details and examples to support their ideas and opinions. بالعادة الكتاب يلاقون أمثلة ومعلومات يستخدموها على مود يدعمون الفكرة مالتهم أو رأيهم. هسه راح تتوضح أكثر. details المعلومات give more information about what the author wants to explain. المعلومات ذني يعطي المعلومة أو details المعلومات أو شلون أقولها التفاصيل. التفاصيل تعطي معلومات أكثر عن شنو القارئ دا يحاول يقول. finding these supporting details وإيجاد ذني التفاصيل المساعدة will help you understand the writer's ideas. راح تساعدك شنو تفهم فكرة الكاتب. يعني شنو؟ مطيني example. كاين يزم
and منهو are members of generation Z. يزم ومنهو هم أعضاء من generation Z. شنو generation Z؟ شنو أعضاء من generation Z؟ هاي المين ايديا مالت الفكرة الرئيسية. ايش راح يسوي؟ هاي الفكرة الرئيسية. ايش راح يسوي هو؟ راح يعطينا supporting details، تفاصيل مساعدة توضح شنو، توضح المين ايديا مالته، توضح المين ايديا. They are sometimes called digital natives because they have grown up with the internet, mobile phones and social media since they were children. In fact, many have never seen a VCR or a telephone with a dial. Members of Generation Z are people born between the mid-90s and the early 2000s. They are also sometimes called Generation C, where the C stands for content, community or creative. نعطينا توضيح فقط على شنو، على العنوان اللي هو مالتنا هذا. يعني بين قوسين تعطي main idea وتوضحها ب supporting details، ما صور بها شي. Analyze your reading، تحلل القراءة. منهو is never without his phone، يقول لنا منهو ما يظل بدون تليفونه أبد. قال لنا supporting details اللي هو طاها وراها. While waiting for his bus, he sent a text message, bought movie tickets, checked out his friends' new photos and opened the game app. هو ما يظل بدون تليفونه وهو دا ينتظر للباص مالته، دز رسالة نصية، اشترى تذاكر مال فيلم وتشيك صور أصدقاء جديدة وشنو، وفتح تطبيق مال ألعاب. يعني مجرد الكلام الجوا هذا نسخة وتلصقه هنا. Generation Z is online all day every day. Generation Z هم online يظلون طول اليوم. بالقطعة راح تلاقي جوافة كلام، هو راح يكون supporting details مالتها. سمني. Marketing companies use social networking sites to sell to members of Generation Z. هاي ممكن، هذا السؤال ممكن يقول لك discuss، ممكن يجي على صيغة discuss. يقول لك الشركات التسويقية تستخدم السوشيال ميديا أو مواقع السوشيال ميديا على مود يبيعون للأعضاء مال Generation Z. شلون؟ ذكرناها انه يتعقبون مكانهم او يعرفون هم وين عايشين، شنو كتب يصفحوها، منو اصدقائهم وكذا. فيقول لك ممكن يسوي discussion على هذا السؤال، يجي سؤال مقالي عليه، يقول لك ناقش، تقول له انه شلون هاي انتهاك الخصوصية وكذا وكذا، وشلون انهم ما مهتمين، وكل واحد يكتب عن رأيه الشخصي او الخاص. Posting funny pictures today can be a problem tomorrow. انك تنشر صور مضحكة اليوم ممكن يسوي مشكلة كبيرة غدا. هذا الشيء كلش صحيح. ف be careful what you post or what you say online. Applying the reading skill راح اتجاوزه اني، هو مجرد تطبيق للي فوق، انك تكتب فد main idea وبعدين تجي تطبقها بال supporting details. مطينا قطعة هنا بس راح اشرح بسيط عن شنو هذا التمرين. مطيك قطعة هنا، هاي القطعة بها عناوين مثل هاي، جوا كل عنوان من ذني راح تلقوه مثلا هنا، راح يعطي وراها supporting details مثل ذني كلها راح يصير supporting details للمين ايديا اللي فوق. وهذا هو، ما بها اي شيء. discussion and writing. how digital are you؟ لأي درجة انت تشبه generation Z؟ how many hours a week do you spend؟ كم ساعة بالأسبوع أنت تقضي على النت؟ صفر شو اسمه أكثر من ساعة، ساعة إلى 5 ساعات، 5 إلى 10، 10 15 وهكذا. reading writing text messages، تقرأ أو تكتب رسائل نصية. on social networking sites، على مواقع التواصل الاجتماعي. watching videos online، تقضي فيديوهات أونلاين، هاي يعني أقل شي 5 إلى 10 ساعات الصراحة. reading writing blogs، تقرأ أو تكتب على المدونات. shopping online، تسوق online. reading articles on a computer، تقرأ المقالات على فتح حاسوب. listening to music on a computer or MP3 player، انك تسمع الأغاني على حاسبة أو مشغل مال MP3. هذا راح يكون pair work، راح أتجاوزه ومتصي عليها أمثلة. وصلنا لنهاية اليونت.
words to remember كلمات تتذكرها. nouns شدنا. ads اعلانات. challenge تحديات. customer challenge خلي ببالكم ممكن تجي ممكن تجي كاسم وممكن تجي كفعل. هنا أنا جاي كاسم بالقطعة اللي أخذناها فوق. challenge تحديات. customer زبائن. dial يكتب رقم. marketing تسويق. privacy خصوصية. social networking site مواقع التواصل الاجتماعي. verbs الأفعال ايش عندنا؟ download يحمل. reject يرفض. adjectives الصفات. digital personal and upset. personal شخصي. upset زعلان أو مرتاح يعني. digital رقمي. هاي نهاية chapter 5. هو ذني تقريبا أهم شي reading skill عندكم زين والتمارين مالته والقطعة كلش بسيط هو. anyway this is the end of our lecture. Have a good day and peace out.